اذا مشاهدينا، جولتنا خلصت اليوم هنايا بسوق الحراش للطيور. انا نبقيكم على خير، نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات جديده. ونذكر المشاهدين انه تم فتح هذا السوق الصغير في هذا الملعب، تقدروا تجوا تبيعوا وتشروا في امان الله. يعطيكم الصحة اللي دعمتونا في القناة لأنها وصلت ل 200,000 مشترك، والناس اللي ساهمت باش يعاودوا يفتحوا هذا المكان يعطيهم الصحة. نتلاقاو إن شاء الله في فيديوهات جديدة. سلام. إذا متابعينا عشاق الجابوني، عندنا هاد les gabonais هادو عندهم 20 يوم من اللي دخلوا، والسيد مازال ما دار لهمش l'ADN باش يعرف est-ce que ذكر ولا انثى. والسيد هنا راه مساومينو شحال؟ راه مساومينو 3,200,000، والبيع راه يقول شحال؟ البيع راه يقول 3,500,000. عشاق الببغاوات. رقم الهاتف هو باش تواصلوا مع صاحب الجابوني 0555 20 77 14. المكان هو La Glacière، تقدروا تواصلوا معاه. شكرا على المشاركة. إذا متابعينا طيور الفيشر بسوق الحراش، هنا عندنا زوج les mâles و femelle، la femelle صغيرة، la femelle قال لكم صغيرة، والآخرين كبار adultes. شحال مساومينك هنا؟ 700. 700 la femelle ولا les mâles؟ في ثلاثة. قال لكم عطوني 700. والبيع شحال يقول هنايا؟ قال لكم راني طالب 1,100,000. من جيتنا المكان؟ كاليتوس. رقم الهاتف تخليه تاعك؟ ما حش يخلي الرقم، ماركيه معليش. رقم الهاتف هو 05 53 59 95 00. المكان هو الكاليتوس، تقدروا تواصلوا معاه، هذا عنده حاجة شابة تقدروا تعيطوا له. إذا متابعينا عشاق الطفرات، رانا عند الأخ كمال، هذا يخدم l'élevage، هذا يخدم ال satiné ويخدم ال albino وال gloster. راكم تشوفوا عشاق ال satiné هادوما كاع تاع هاد العام. العمر تاعهم بالتقريب شحال؟ 10 11 شهر. قال لكم العمر هو من 10 الى 11 شهرا. كاين من 7 شهور حتى 11 شهر. وال gloster كاين من 7 شهور حتى 11 شهر. الله يبارك. قل لي شحال راه السعر ال satiné هنايا؟ ال satiné 1800. ال satiné راه يدير 1800، هذا ال satiné الابيض. وال gloster؟ ال gloster واحد وسمتو. شحال؟ كاين مليون، كاين 11، كاين حتى الابيض ب2 ملايين. قال لكم الابيض نحسب فيه 2 ملايين، والاصفر شحال؟ الاصفر كاين 12، كاين 13. 12. وال panaché؟ وهذاك ال blanc gris هذاك راهم يدير 17، 15، 16. blanc gris قال لكم 17 و 15 و 16. 17 و 15 و 16. وكاين في الدار ثاني. هادو واجدين، هادو ما satinés. قريب يوجدوهم. الله يبارك. هذا عنده حاجة شابة الله يبارك. قل لي توكل طبيعي ولا طبيعي؟ قال لكم نوكل طبيعي. رقم الهاتف هو باش تواصلوا مع كمال. عشاق ال satiné، عشاق الالبينو، وعشاق ال gloster. شحال numéro؟ 0660 42 53 51. المكان هو بير خادم، تقدروا تواصلوا معاه. كاين حتى في ال porteur في ال épi. اذا متابعينا عشاق الموزايك، كاين هاد la femelle او يبيع فيها الطفيل، هذه شابه الله يبارك ما شاء الله، كرشها صافية ما فيها والو، قال لكم ما فيها والو، هذه شويبه. هذه numéro تاعك شحال؟ ما عندكش. اذا متابعينا عشاق الطرا فنزويلا، راه متوفر اليوم هنا بسوق الحراش، هذا تاع العام الله يبارك، شبيب ما شاء الله. العمر تاعو بالتقريب شحال؟ 11 شهر عنده هدايا، هذا راهو جاي. وهذا شحال مساومينك فيه؟ ما ساوموهش. وانت شحال راك طالب؟ 25، 2,500,000. رقم الهاتف للتواصل؟ ما تخليش numéro. معليش، شكرا على المشاركة. إذا مشاهدينا عرض حصري للبيع، هادو بزاف شابين الله يبارك. هنا عندنا الموزايك عفوا، وعندنا ال blanc récessif. ال mosaïque مباقي 2022، وال blanc récessif شحال؟ الباكا تاع ال mâle 2020 وال femelle 2021. ال mâle 2020، la femelle 2000، la femelle 2000 2021. شحال مساومينك هنا؟ والبيع شحال؟ قال لكم راني نحسب مليون الكوبلا، كل الموزايك كل الموزايك كل blanc récessif في 2 مليون للكوبلا. رقم الهاتف هو 0774 61 11 16. المكان هو الحراش، تقدروا تواصلوا معاه. قل لي هذا انتاج ولا تجارة فقط؟ الله يبارك، تقدروا تواصلوا معها. رقم الهاتف راهو جاهز. إذا متابعينا عشاق الكناري، هذا ordinaire، العمر تاعو هو 7 أشهر، والسيد راه مساومينو شحال؟ عطاو له 100,000. هادو نقايا، انا عجبوني نقايا وراهم في صحة جيدة. العام راهو جاي، كاين زوج les mâles والاخرين كاع les femelles. العام راهو جاي، والناس اللي راهي حابة تخدم هادو راهم جايين. قال لكم عندهم 7 أشهر. les mâles يغردوا شوية، يغنيو شوية. رقم الهاتف هو لا حب يخليه لي ما كان له، معليش. صحيت اخي، الله يسلمك. دنيا الحيوانات. إذا متابعينا porteur فاو راهو متوفر اليوم هنا بسوق الحراش. هذو ما كلاني واش من العام؟ 22. الله يبارك ما شاء الله، جايين خشين الله يبارك، من الريشة تاعهم خشينه ما شاء الله. بالتقريب شحال عندهم هادو؟ بالتقريب عندهم 8 شهور. 8 شهور هادو خلاص، هادو راهم جايين ما بقى لهمش. وشحال راهم مساومينك هنا في الكوبله؟ ما ساوموهش. هذا عنده حاجة شابه. انتاج تاعك هذا؟ هذا الانتاج تاعو. قل لي الانتاج تاعهم سهل ولا صعب؟ هادو صعيب شوية. قال لكم اللي راه يحوس على هذا النوع من الطيور رقم الهاتف هو شحال؟ 05 53 97 71 49. المكان هو خريسيه. المكان هو خريسيه. هذا تقدروا تواصلوا مع هذا انسان ما شاء الله عنده حاجة شابه. توكل الساك، الساك يوكل، تقدروا تواصلوا معاه. اذا متابعينا، رقم الهاتف، ونذكر المشاهدين انه هذا المقنين عنده 7 سنوات. خدمت به هذا، خدمت به، الله يبارك ما شاء الله. قال لكم خدمت به. رقم الهاتف هو، شحال ال numéro تاعك؟ 07 81. 81. 59. 40. 40. 27. اليوم مع كناريا. المكان هو شحال؟ الحراش، تقدروا تواصلوا معه. شكرا. ال transport ديالي، معليش معليش، شحال نقول؟ شوف normal، معليش. شوف. normal. اذا متابعينا، les cages هنا راهم يديروا 35,000 ال cage، la cage. هادو ماشي galvanisés، galvanisés هادو galvanisés. ها والكبيرة شحال راهي دير هذيك؟ Séparation 65,000، هاي لك. وهذه شحال؟ 40,000، هذه 40,000. تبيع غير les cages تا؟ هذا يخدم غير les cages. عندك غير هذا style ولا عندك؟ عندي les modèles، اليوم جبنا. اه، قال لكم عندي les modèles. رقم الهاتف هو شحال؟ 0558 09 89 42. المكان وين؟ المكان هو برج الكيفان، تقدروا تواصلوا معاه. نقص لهم ما وتهلا فيهم، صح. هذا mâle gorguero. اذا متابعينا، هنا رانا عند الاخ عبد الكريم. عبد الكريم يتاجر ويربي الحمام. نصوروك ولا لا؟ لا ما كان، معليش. قل لي، présenter لي السلعة تاعك، واش عندك اليوم؟ نبداو بهذا، وريح معايا تشوف. هذا النوع هذا واسمه؟ Poule aroma. هذا النوع واسمه poule aroma، وشحال يدير هذا؟ Géant 800,000. قال لكم في ال géant يدير 800 الف الحبه. شحال كاين؟ كوبلا، كوبلا. الكوبلا. آه. كوبلا، زوج يحسبهم 800 الف. شحال كاين هنا الذكور والاناث؟ كاين ثلاثة كوبلات. قال لكم كاين ثلاث كوبلات، تسمى كاين سته. ما كاين زوج كوبلات، كوبله مبيوعه. اها، كاين ثلاثة كوبلات، زوج زوج زوج، ستة، يتسمى كاينه وحده راهي مبيوعه. قال لكم السعر تاعها هو 800 الف. وهذا سقيلو تشو. وهذا النوع واسمه اخي كريم؟ هذا النوع؟ هادو ما نرويج. هذا النوع يسمى النرويج. هادو ما كوبلا هم واجدين؟ هادو خونا، هادو ما راهم واجدين؟ واجدين، نعم. واجدين هادو، الله يبارك. هادو شحال السعر تاعهم؟ السعر تاعهم 600,000. 600 ألف. جيتنا من شلف هكذا؟ انا من واد سمار. لا لا، مين جيتنا انت؟ انا من الجزائر العاصمه. معليش، الله يبارك. هذه السلعة تاع الشلف هكذا؟ نعم. رقم الهاتف باش تواصلوا معاه؟ 07. 07. 07. 82. 82. نعم، 49. 49. 36. 36. 99. 99 الاخر، تقدروا تواصلوا معاه. عندنا les voyageurs، عندنا كل. هذا عنده كل انواع الحمام، ال voleur، les voyageurs، تقدروا تواصلوا معاه. رقم الهاتف جاز. والله غير جاب لي poule aroma مهدي. شحال؟